أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، مشكلة الكحة والسعال والبلغم مشكلة كبيرة بتواجه الكبار والصغار وبتأثر طبعا على القلب كمان. النهاردة في رحلتنا مع طبعا واحد من الأدوية السريع المفعول، دواء مميز جدا للكبار والأطفال. النهاردة معانا برونكوتك شراب ورخيص كمان، سعر العبوة 9 جنيهات. اللي بتسأل على السعر أو الناس اللي بتسأل عن السعر المناسب للجميع، برونكوتك واحد من أفضل الأدوية الطبية اللي بيتم وصفها من قبل الأطباء في تهدئة السعال، كمان طرد البلغم. وبرونكوتك طبعا له القدرة الجيدة على توسيع الشعب الهوائية، كمان بيحسن من عملية التنفس وطارد المخاط الزائد في الأنف والحنجرة اللي بيسبب ضيق في التنفس. النهاردة مع طبعا هذا الدواء السريع وممتد المفعول، مناسب للصغار والكبار. الدواء ايضا فعال في علاج السعال الجاف، مشكله السعال الجاف ايضا واللي بيأثر على القفص الصدري والبلعوم. النهارده في رحلتنا من خلال برنامج روشتة على قناه شمس العالم الذهبيه نتكلم عن برونكوتك ابو 9 جنيهات. تابعونا بعد الفاصل. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع برونكوتك طبعا لو جينا نتكلم عن التركيبه، بيحتوي او بتحتوي كل 5 مللي من هذا الدواء على ما يعادل معلقه صغيره على 10 مللي جرام من الماده الفعاله الهيدرو بروميد الدكستروميزوفان، وايضا الماده الفعاله الجوفنزين. طبعا احنا عارفين الجوفنزين اللي موجود في هذا الدواء هو مركب بيعمل على اخراج واذابه المخاط الثقيل اللي بيكون لازج طبعا بيطرده من الحلق والشعب الهوائيه، وده بيسهل عمليه طرد هذا البلغم عند السعال العادي او السعال الجاف. عندنا ايضا الدكستروميزوريفان طبعا مادة دوائية فعالة بتساعد في القضاء أو تخفيف أعراض السعال والكحة الجافة واللي بتسبب آلام والتهابات في الحلق والقفص الصدري، وبتقل هذه الكحة تدريجيا. وطبعا يوم ما بنلتزم بالعلاج طبعا بنتلاشى هذا السعال والبلغم. لو جينا نتكلم عن أهم دواء استخدام برونكوتك، طبعا مهم جدا هذا الدواء بيتم وصفه تحت إشراف طبيب. هذا الدواء طبعا مش واسع المجال وبتكون استخداماته محددة، ويجب ان احنا نتكلم ان هذا الدواء بيتم وصفه تحت إشراف الطبيب. من أهم دواء استخدام هذا الدواء اللي معانا النهاردة أبو 9 جنيهات، بيستخدم في علاج السعال وخاصة السعال الناتج عن تهيج الشعب الهوائية. كمان هذا الدواء بيكون طارد ومذيب للبلغم. كمان بيتم وصف هذا الدواء في تهدئة الشعب الهوائية اللي بتعاني أو خاصة الناس اللي بتعاني من الالتهابات البسيط، وبيعالج أيضا هذا الدواء الكحة الجافة واللي بتحدث طبعا التهاب في الحلق وضيق وآلام في الصدر. كمان هذا الدواء موسع للشعب الهوائية بوجه عام وبينظم من عملية التنفس وبيستخدم كطارد ومذيب للبلغم. الجرعة وطريقة الاستخدام من برونكوتك أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية بيحددها الطبيب أو الصيدلي، لكن الجرعة المناسبة للأشخاص الأكبر من 12 سنة هي معلقة كبيرة 10 مللي أو ما يعادل طبعا 2 معلقة صغيرة من مرتين إلى 3 مرات يوميا. الجرعة للأطفال من 6 إلى 12 سنة بتكون 5 مللي طبعا تعادل معلقة صغيرة طبعا مرتين إلى 3 مرات يوميا. طبعا اللي بيحدد الجرعة وطريقة الاستخدام هو الطبيب. هل في موانع استخدام؟ أي دواء بكل موانع استخدام. من موانع استخدام برونكوتك أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية الناس اللي عندهم حساسية من المادة الفعالة اللي قلنا عليها كمان الحوامل والمرضعات، الناس اللي بتعاني من التهاب مزمن في الشعب الهوائية، الأطفال أقل من 2 سنين يمنع استخدامه. طبعا ما يستخدمش هذا الدواء في فترة حمل والرضاعة. مرضى الربو أو الناس اللي بتعاني من أمراض مزمنة في الرئة والجهاز التنفسي ما ينفعش استخدام هذا الدواء. الناس اللي بتعاني من التهابات مزمنة في الجيوب الأنفية أو الحساسية الموسمية الأنفية ما ينفعش استخدام هذا الدواء. هل في أعراض جانبية؟ أي دواء بيكون له أعراض جانبية، لكن لو التزمنا بالجرعة وطريقة الاستخدام بنتلاشى كتير من الأعراض الجانبية. ممكن يصاحب هذا الدواء أو استخدامه لدى بعض الأشخاص بعض الأعراض الجانبية. ممكن الواحد تظهر عليه أعراض العصبية والضيق والانفعال. ممكن
بيحدث بعد تناول هذا الدواء الشعور بالنعاس والدوار، ومن هذا المنطلق بننصح عدم قيادة السيارة أو كون بأعمال تتطلب تركيز أثناء تناول هذا الدواء أو أثناء العلاج بهذا الدواء. ممكن حدوث اضطراب في الجهاز الهضمي مصحوب بغثيان مع وجود إسهال بسيط أو إمساك، الشعور بعدم التركيز وعدم الاستجابة لمن حولك، دي من الأعراض الجانبية ودي بتكون في حالات نادرة. ممكن يزداد السعال عند بدء استخدام الدواء. مهم جدا يا جماعة، ممكن أول ما بتستخدم الدواء يزداد السعال، ولكن سرعان ما يهدأ السعال تدريجيا، لأن بيحرك البلغم الصداع مع حدوث اضطرابات طفيفة في الجهاز التنفسي. دي بتكون طبعا كلها من الأعراض الجانبية لهذا الدواء. مهم جدا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية التفاعلات الدوائية، قول للطبيب أو الصيدلي عن الأدوية والمكملات الغذائية والأعشاب اللي أنت بتناولها قبل استخدام هذا الدواء. ممكن يتعارض هذا الدواء مع بعض الأدوية اللي بتستخدم لنفس الغرض في تهدئة السعال وطرد البلغم، بيقلل فعاليته من داخل الجسم. من هذا المنطلق ما ينفعش استخدامه مع الأدوية أخرى بتعالج السعال. الأدوية أيضا الخاصة بالأمراض المزمنة للجهاز التنفسي ما ينفعش استخدامها، زي طبعا علاج الربو، وبيتفاعل كيميائيا مع هذا الدواء وبيأثر على صحة المريض. أدوية الكلى والكبد بتقل فعاليتها عند استخدام هذا الدواء. مهم جدا بنحذر طبعا من دواء برونكوتيك. هناك بعض الاحتياطات والتحذيرات أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية لبعض المرضى بيمنع استخدامه. طبعا المرضى اللي بيعانوا من قصور في وظائف الكبد والكلى عليهم الحذر الشديد عند استخدام هذا الدواء، ويجب أن يكون تحت إشراف الطبيب. ما ينفعش استخدام هذا الدواء والقيام بأعمال تتطلب تركيز ومجهود ذهني، لأن الدواء يؤدي إلى الدوار والنعاس وقلة التركيز. كمان مهم جدا الالتزام بالجرعة اللي بيحددها الطبيب، ما تاخدش هذا من الجرعة. مهم جدا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، لو استمر السعال لأكثر من أسبوع خلال استخدام هذا الدواء مهم جدا تتوقف عن الدواء واستشير الطبيب. الناس اللي بيعانوا من سعال مزمن نتيجة الإصابة بأمراض معينة بنقول لهم خليكم حريصين عند استخدام هذا الدواء. طبعا ممكن زيادة نقاط الأنف لأكثر من 3 أيام مع استخدام هذا الدواء. ننصحك بالتوقف عن الدواء واستشارة الطبيب. مهم جدا إن احنا نتناول هذا الدواء، أو من الأفضل أو من المرجح تناول الدواء قبل الوجبات الأساسية أو الرئيسية، مع الابتعاد عن المشروبات الغازية والكحوليات والتدخين أثناء طبعا استخدام هذا الدواء. طبعا بيمنع استخدامه للحوامل والمرضعات لأنه بيمر عن طريق الحليب أو عن طريق الحمل للجنين، في تلك الحال بيمنع استخدام هذا الدواء. سعر الدواء طبعا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية سعره 9 جنيهات. هو من إنتاج شركة جلوبال نابي للصناعات الدوائية المصرية. طبعا برونكوتيك هو دواء مهدئ للسعال وإطالة البلغم، كمان بيتباع في الأسواق المصرية سعره 9 جنيهات. كنا في رحلة النهاردة أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع برونكوتيك شراب، واحد من الأدوية المميزة جدا اللي بيعالج طبعا السعال، سواء كان سعال جاف أو مصحوب ببلغم. طبعا ما بين دواعي الاستخدام وأنا الاستخدام والآثار الجانبية. كنا في رحلة، تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. لكم منا كل التحية ورب انزع كل الأمراض.